اخوان، مرحبا بكم. هذا عرض خاص بعشاق السكن المستقل، وماشي اي سكن مستقل، السكن المستقل اللي عندك فيه كراج بطبيعة الحال، وعندك فيه la cour، وعندك الدريجات تبارك الله اللي كيجيو عاليين على الارض. ال finition ما نهضروش عليها، الصباغه الخيال، الكاز فوق plafond، les spots، les LED، يعني الاناقة في ال finition كاينه بزاف. على المدخل على اليمين كنلقاو صالون الكبير، يمكن غادي يزيدوا ليه ال bardage في هاد الجناب هادو، هذاك راه papier peint ديال ال meuble TV تبارك الله. وهنايا غادي نلقاو واحد بلاصة بحال ال séjour، هنا غادي نلقاو ال douche، toilettes اللي كيجيو كبار حتى هما تبارك الله. وهذه هي ال chambre الاولى اللي كتجي طويلة وعريضه، وكاين العلو من الارض الفوق هنايا، بحيث انه الناس اللي برا ما يمكنش يطلعوا لك. lotissement المفتاح الدروه اللي كتسمى lotissement الذهيبيه، المساحة 93 متر، الثمن 55 مليون سنتيم، 55 مليون سنتيم. عندك سفليه بالكراج وعندك la cour، يعني appartement ما شاء الله كبيرة بزاف. وهذه هي ال chambre parentale اللي فيها ال douche، toilette ديالها، وفيها البلاكار الكبير تبارك الله. voilà الاخوان، كان معكم كريم عبد، الرقم ديالي 07 07 47 73 01. تهلاو في روسكم.